ها يا الوطوا. نغزو نجيبو لها. جبت لي يوبي يا. ايها ما تهضرش معها. زكي كاتالونيا يموت على العجايز يا زلمه، خلينا. قول والله اصبر نفريوها، اصبر. اصبر نجيبها، اصبر اصبر نجيبو، اصبر نجيبو نفريوها. حاب دير هذا. لا نفريوها. حاب كوكو الاعور وزكي كاتالونيا، مانيش كوكو الاعور، ما تجيبوش. ريح، ما طلعت واحد، ريح. ما تجيبوش طيح. ولا غير نجي، دقيقة دقيقة. يا ودي انا رايح. يطلب منك سماح، يطلب منك سماح. ما يطلب سماح. هلا. الاسم زكي كاتالونيا، اسم تاع العجايز يا زلمة. موت على العجايز يا زلمة. jamais شفتو مع وحده صغيرة، غير اللي في حجونا الغبارية ماشي قود. من بعد دوك يسينيالوني هكا نبدا نطيح، طلعوني مع واحد العيبات. زكي كاتالونيا روح لي طوبي قوديها. يوبي تعجبني تاع هكا، هذه تاع هكا. ما كان يقول. ولا غير تعجبني تاع هكا. شو الخسرة هذه تعطيك واحد l'inspiration، تعطيك واحد يا بطل niveau، بطل niveau. يوبي خلاص انا zéro التحام. يوبي زكي كاتالونيا، يوبي زكي كاتالونيا تمنيش. واش صرا؟ واش بيه؟ زكي. اسمعني يوبي، شوف زليخه كي تهدر ما تهدرليش على زكي، ما تهدرش على زكي، انا راهو ولدي نبغيه نموت عليه. زليخه حجونك فيه الغبار. طلع عجاج يا سبي قود يا زلمة. خطفني يا رب. ما تقلقوش، ما تقلقوش، هذا التيك توك لازم له، ما لازملوش الانفعال، اقسم بالله. يا ودي الحاجة. والله ما لازم له الانفعال، لازم يكون خاطر. انا ما جيت نرمي ما ديدين كلاش حتى تنك تجيني ديدين كلاش في المقود ها روح. الله لازم يكون عندك توسع الخاطر يوبي، parce que على بالك بلي في البث المباشر. شو كاين خطاف العرايس نسر تعرف، وكاين خطاف العجايز. زكي كاتالونيا خطاف العجايز، يعني يموت على المجلدات، يموت على les virginités، سن اليأس، حجاج الناشفين، استغفر الله يا ربي خلينا. خلينا الله يرحم بابك. ناكل حاجه. انا شوف، انا مش كون نبدا نهضر يا كون شوف كنت طرطق كاش خطره يا خاني شاد قدري في التيك توك، كنت طرطق كاش خطره السراول يبداو ما كان هذا ثاني مع بعض فيروس ما تخلوتلكش اليوم، ها هذا ما عجبتنيش. ودي اليوم شفت واحد اللقطه ماشي normal. قال لي موت على الناشفين. دوك كنت نحكي لهم، صبت واحد الطفله مع واحد الطفله مع واحد الطفل، زوج بنات وطفل. يا رب. واحده فيهم تبكي والاخرى تشد فيها، يشوفوا فيها 43 K، وتحتها في قاس واحد، تحتها هذيك مدام تكيوي اللي عندها عين هنا وعين هنا، شغل كامارتو قبطها. نعرفها هذيك اللي عينيها بعاد. اللي عينيها بعاد شكون وحده. تنمر يا ودي، تنمر ودي السير. تكون تحك في عينها ومن بعد دير ياسير تروح تحك عينها الزوجه، فاهم؟ هذيك الصم. خطره artisan اش قال الياس في نعرفها، قالوا عينيك قراب شغل prise اسمها غني. وهذيك عينيها يا عين في الجلفه عين في الساعه يا. المهم ما عرفتهاش. كان معاهم منال بنت فاميليا نعرفوها هذيك تاع قهبه. ما بتفهمي. ما تعينيش كاع، ما تعينيش كاع دوك السراول يهبطوا. ما عندوش كناية يوبي، ما عندوش كناية. ما نجمش نقولها، هو يقولها normal. في تيك توك واش بنت فاميليا جملونا في شوفوا الصور تاع اسمع. الأخوات. شوفوا رايح 7000. شوف من اليوم فيريس حنفسخ كيف كنت تفسخوا في الراه. عاد شوف تيك توك هذا. قولهم. يا ودي راحت لك قبل ما تطلع. اسمع، تحتها شكون؟ سليمة psychologue، شحال يشوفوا فيها؟ 23 هكا. صاحبه. كيما شوف complet كانوا يشوفوا فيهم 100 ومعاها هكا. يالوك يوبي، بالك يهبطوك، بالك يهبطوك. في ال live complet، live complet خليهم. 100 K، 100 K، 100 K. يقولوا الحق. يا 100 K يشوفوا فيهم، 100 K. وشنو 100,000 كاع في live؟ اه. والفايده وشنو؟ اعطيني فايده ولا زوج من البثوث المباشره. يعرفوا حكاية هذيك الطفلة اللي كانت تبكي. تجيب اكثر من 100 K les vues. ها. هكذا حنولي هكذا في تيك توك خاوتي، اللي مقادر الناس ما تجيب انت اكثر من الفاجان، tu peux pas. تعودت. والله ما فهمت. راحت. الله يموتوا، يا ربي يا ربي، راك تسمع لي معاه بالعشيه، ان شاء الله تموتوا انتم ثاني. هاي قاود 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 قاود. شكون هذو ثاني يا زبي جايين شغل نقوشه؟ اتمنيكش. قاود طلعوا لنا واحد ال qualité يا زبي، غير اللي دايرين تنكت هنايا. واش هي؟ خلاص رجال يا قحبه، خلاص رجال يا زبي، هادو زبي الحبس. ها. ما عجبتكش قود، دير désabonner يروح. ومن بعد راح قال باللي تاع تيك توك كاع خامجين وهادي وهادي، ما خلاص. عنده انا من الحق. هذاك اليوم وليت كي يبعث لي ما عنده نطلعش الحق. معاه. عنده الحق يوبي. عنده الحق في حين تاع تيك توك هذا. يا ربي اليوم على المشاكل، يا ربي على المشاكل. كي شغل كيف من راك تقصد يوبي؟ في اختي. اه في انا ما سمعت. اختي انا. ما سمعتكش بيا، والله ما سمعت. تاع اليوم. او شوفي هو شوفي اليوم راه شغل راني ها كيفاه خلاص. بصح calme. راك بصح حنا ما درنا لك والو يا frère، ما درنا لك والو. دقيقة. ما نروح نجيب كاين الماء، دقيقة حمزة، دقيقة دوك نجي، دقيقة باش ما نعطيش باش. ما نقدرش انايا اذا كانوا رايحين ناويين ما تزعفيش. يتجابسوا. ما تزعفيش، ما تزعفيش، ما تزعفيش، خاطر انا كي نزعف خلاص، شغل كي نزعف خلاص، كي شغل شتي نهار زعفيت لك قلت لك 45 مليون، انا هكذاك، ما تزعفيش. اسمعوا، انا خليكم على خير، كي يتكالما يوبي ومن بعد بعتوا. معليش معليش، ريح ريح، معليش ريح. خلاص معايا روحي. ما زعفان عليك ماشي. مانيش حابة أنايا لا لا لا. مشاكل. احترمتيني، خلاص خلاص خلاص، احترمتيني، خلاص خلاص. هيا معايا روحي. شكون اللي راه يبعث لي les messages؟ راهم يقولوا لي. شنو يقولوا لك؟ هبطي. بينت بالدخان يزح. واش راهم يقولوا لك؟ كتبوا لي حنبوكم، كتبوا لي، اللي راك تكتب لي في ال privé كتب لي، راني نشوف les messages من الفوق. هذه ما تكون غير واسمها، عرفت شكون راهي تكتب لك. لا لا، ماهيش ديفا، صدقني، غير ال numéro ما على باليش شكون. راهم يكتبوا لي ال rappeur الفلاني راه ما يحبش قال لك البنات. قال لك يجي يطلب بيتزا، معليش بيتزا يا normal، ماشي problème. تمام، يقولوا لها misogyniste، فهمت؟ كاين مالا زوج les فهمت. rappeurs ما على باليش زعما شكون. misogyniste زعما. انت كي حاب نحب سبانكو، انت واش كي حاب نحب سبانكو، نحب البنات هايلين البنات. كاع نحبوا البنات، كاع نحبوا. تحية نساء. لا كي خايفه، ما فهمتش انا، انت لا كي والله خايفة. ما يمشي ويدك هكذا يا خو. parce que ماهيش هو تاني ماشي موالف هكا كي يطلع. هيجوني شوية ما عليه، صبري عليا اليوم ما عليه. خرج لي record بيناتكم having a respectful debate مايا، انت ويوبي، very respectful debate between you two. Because we share the same opinion. مليح على بها، هذا ال débat مليح على بها. It was لكن خايفه، انا ما فهمتش، لكن خايفه، لكن خايفه. جاتني bizarre كيفاش message privé. عندي ticket تاع misogyne، بصح انا والله ماني misogyne، والله غير نحب نسى يا خاوتي والله. شكون ضرار تاع واد سوف هذا خاوتي؟ واش يسحق هذا ضرار ثاني؟ درار قاوي بزاف في التيك توك، شفت الجولة الرسمية تاعه. ايه، انا مانيش قاري نسنى اه واحد الرسمية صح تاعي. كتبوا لك شو قالوا لي هنا في les commentaires، انا جاني الضحك على بالك. شا قالوا لك؟ قالوا لي ذكوري متعفن. شكون انا؟ زعما عليك، والله راك تضحك، صح قالوا. حول ولا قوة الا بالله. عندي جواسيس ملاح سما ماشي. كون انا ذكوري متعفن؟ الفنان ما لازمش يبين التوجه هاد الاخر اللقطات حلوة. لا انا مبين كاع التوجهات تاعي مايا، مبين كاع التوجهات تاعي، وشغل اللي يحبني يحبني، ما يحبنيش ما يحبني. لا، تبين انت la personnalité تاعك، واللي يحبك يحبك، اللي ما يحبكش ما يحبكش، بصح ما تاسييش t'imposer توجهاتك على الناس. صح، كيف انت كي تقولي هكا والفنان لا، jamais imposer. انا شوفي، اسمه تاعو انا اناقش التوجهات تاعو بعقلي. في ال message. Non، حنا تناقشنا déjà مايا. ناقشنا، كنت في ال débat لقيتك déjà كنا presque في نفس الراي، بصح صح، انا jamais فرحت. شوكيت في واحد ال record راني مش واش من ما انت record؟ دايما تلعبيها أمن، زعما I cannot. normal، انت كون بعد تشوكي في les records، ريحي ريحي. والله العظيم دائما مانيش حاب، ما عنديش الزهر. دايما هكذا، انت كون بعد زعما لقيت واحد ال record شوكاني. زعما ماشي زعما، انا نقول كيما اديب دوكا طلع واش قلت له واش record اللي choque؟ اسكت انت يا شيخ. واش من record اللي choque؟ على واحد، نسيت شكون exactement، هذه وحده la fille وقيله نحات le voile ولا، وقلت لها انت علاش تنحي le voile وهادي. ما قلتلاش علاش تنحي le voile، قلت لهم قلت لها. لل public تاعي سكيبي عبد السميع، الا حبيتي تنحي القفص الصدري والله ما دخلنا، ما شغل سكيبي عبد السامع هامك. صح، باينة مايا، شونتي يوبي توجهاتكم مختلفة 100%، شون هذه باينه. الاختلاف في الراي لا يفسد للود قضيه، لازم دي قضية. وهذا ما يعطولكش هكذا فارس، ما يعطولكش، لازم نربحوا الجولة باش يعطولك. لازم تحفظها هذه. ما ربحتوش الجوله، او يجمع خاوتي، خلوه يجمع les box، عنده جولة رسميه. ايه، خلوا جمعوا له les box اي. خوتي هاد الايام ما تحندر جولة رسمية على بالكم. ايه دير يا اخو. ها شفت علاش قلت لك ما يليقش تبين كاع التوجه. ايوب. والله هاد الايام ما تحندر جولة رسميه. في هاد الايامات لازم شوية تاع tournoi ولا جولة رسمية هذيك تاع؟ لا، حبيت تدعم دعم، ما حبيتش تدعم نخسر. دوكا انت نخسر درت بشرط. جولة رسمية لا باش لا تخسر هذيك باش اللي يديروها تربح. تاع ال tournoi تاع عبدو انيغما ولا؟ نعم، تسمحي لي، انا عرفت عباد ماتوا على جولة جولة كرم. رسميه. جولة رسميه. رسمية، رسمية. oui صح. كيما أنا ماشي. ما أنا tournoi خاطيني، tu n'as pas tort، ماكش غلط. ها شتي. L'équipe كبسونا خوتي، كبسونا باش ندو les box، الله يرضى عليكم. خاوتي تكبيس عندي، l'équipe تكبيس عندي. كيما عندي وعند شمسو. هيا L'équipe. خاوتي كبسوا باش اللي عند مايا حبسوا تكبيس، عند يوبي حبسوا تكبيس. علاش نربحوا جولة يحبسوا؟ ولا زوج باش ندي les box. باش لازم يديو نربح يربح الجوله. les box. هيا حبسوا مالا، ما تكبسوش. دوك شوية نروح عند لاما. ماشي قلنا.